السلام عليكم، السلام عليكم، معكم سمير ديزاد. خاوتي صحة رمضانكم les Algérois العرب كاع les Arabes. Bon، جيتكم مع les caméras cachées واعرة، الحلقة 8 رمزي خرجتو للجنية ريم غزالي. Bon، جيت ندير réaction معاكم ونشوفو هذا الفيديو معاكم. Bon، اذا تحبوا ديروا réaction، ديروا ديك ال subscribe، ديك ال like، بالك تعجبكم ال réaction تاعي. اخوتي 9 دقائق، خلونا نبداو دوكا. ما تنساوش خويا تويتر تاعي، الانستغرام تاعي، الفيسبوك تاعي راهم تحت. خاوتي خلونا نبداو. Peace, yeah, peace, peace, peace. جات خوتي، جات خوتي. Bon، هادي شغل بغيت ندير réaction هادي. او رجعوها، تعالوا رجعوها، رجعوها تخوف، رجعوها صح. Movie داك تفرجتي داك الفيلم تاع تخرج من الزداج، ما نسيتو هذاك. مشاهدينا، كما راكم تشوفوا راني نكمل في الماكياج تاعي parce que الضحية تاع اليوم راح نقتلها بالخلعه. ايه بصح طولتي، على بالك طولتي بزاف، والمشاهدين على بالي ماهمش صابرين. راهم جايين اليوم زوج مهابل، سمير ورمزي زنقه. سمير راهو complice معنا، بصح رمزي اليوم نديروا لك الواعره. نسيت المهبول الثالث، واعر واعر والله واعر. راح تخلص على الحمار. Bon، انا يبان شوي. خلاص، انا هبطت في الدروج، هيا coupe coupe صح. نقارع كيفاش غادي يصرى. جا، بسم الله، non، بس بسم الله. واش رمزي؟ ولد حبيبي. جنون. كيف؟ معاك. كيف جاكم؟ بزاف، واش ça va؟ شو ça va؟ واش راك؟ لقيتوها بالخف. بالسيف. يلا يروح روح. كيف يا اخو؟ دائما هاك انت في الليل ارواح. إيه، تعرف خوك دانيال زاد من هنايا. دائما هاك في الليل ارواح. فسامر راهو يطلع ال paquet يا خو. شوية. واش مصطفى؟ شمسو ça va؟ الله الله. رمزي. خويا الله الله. Ça va حبيبي؟ Bien سمير. رمزي مصطفى. Ça va خو؟ Bien, ça va؟ صحتي ça va bien. L'ingé son هذوك تعرفهم. يلا. لا من نغاس. نغاز. اسمع، وجد الموسيقى. اه. فهمتني دوك خدمها كيما تاع واسمو. كيما تاع كريشاندو، كيف كيف، imaginez ومن هكذا برك saison 2 راك تعرف، فهمتني، زاد لها فايس ومن هكذا باش نبدلو، باش ما نقعدوش في ال rythme كيف كيف، وك تعرف باتمان ومن بعد عفايس وكي العادة. كيما هذه هي تما دائما. ياك انا كانوا عندي trois trucs فيها، كان عندي parodie، كان عندي عفسه شغل بودكاست، وكانت عندي caméra cachée. وجنبي رمضان والله العظيم. فهمتني، donc هذوك هما عندك les paroles. عندي. مازال ما خلاص. خلاص دوك يهبطوا مع شمسو الاستوديو. نهبطوا ياك من هاي visiter ويريح هاي يجي معنا سامر، اروح هاي. خلاص صح. هاي يوم بعد. خلوي يا اخو الله انت. عجبك مصطفى؟ عجبك؟ او لا سمناه باين. يحشم. هاي يا حبيبي، هاو ستوديو. كبير. خلوي. الله. ها. ليكو. ما كاش. اه واي حسن. وعليكم مصطفى. استديو كريشاندو مسكين برك انيس خشين عليه يا حد. هاي اروح اروح ت visiter، اروح، مازال هنا deuxième pièce حبيبي، ايواك. سينما. خلوي. ايواك. كاين transfo نلعب شوية. خليهم بعد ومن بعد، اسمع اللي كيديروه parce que مصطفى راك تعرف. هاي اروح اروح. Acoustique هايلة هذه. اروح خو. تروح. هكذا خو. خلاص ما كاينش. ريقل بلا ما نحكي لك انت، راك تعرف. شوف فيكم كاين منا. هاد الورقة، الورقة الاخرى عندك. عندي. كتبناها. كيما قلت لي. ورشو. Les paroles خي هادو هما. باتمان وهوليوود les Algériens منك تعرف تاع deux برك بدلنا هكذا خو، هيا تكلم. انا نبغي سبيدر. اسمع، وعندك ال route كي نلحقوا الفوق باش تبدا. ولا هاي طلعوا الفوق، خليه غمتها وشو انت سامع. دير نواضري برك دقيقة. اليوم غادي يقبلوا. سامع، اسمع، واش عارف لعبها معانا، فهمتني. هاي خلاص. هاي خلاص باش تعرف. مش يا سامع، لا خليه خليه. يا وروح. اسمع اسمع، ما تطلقلوش. كبر. اصبر تشوف. ليالي حي مضت على لا لا لا. واش نبداو؟ هابي غاوي راه راحك سعيد بيان. مسكين أيوة. بالسعادة. اتكل على الله، طلقت له. وجعل بلي غادي ايماجينيو شمسو ويولينا باتمان، ايماجينيو هوليوود تولي الجيريان، ايماجينيو جايز طريق تحكمك الوعره. شوف شو صرا فيك. ايماجينيو ايماجينيو ندور ربي ان شاء الله. عبالكم بلي رمزي واش راح يصرى فيه اليوم؟ قول لهم واش راح يصرى فيه. مليحة مليحة. Bien، هاي روح روح اسمع، قول له قول له قول له. غادي يخرج مصطفى. الروح تاعو كي تخرج من الجثة. رمزي اطلع اطلع نسمعوا. رمزي اطلع نسمعوا خويا. ايوا زاد هردها شوكانه. بالك يفيق برك الكاميرا مخبيه. صح. شوكانه. واش كيفاش؟ انتيك bien كاع. واش؟ انتيك. انتيك انتيك. مليح. الضربة الاولى. ماشي برك هذيك كيما الاول برك. تنعاودها خير، نعاودها خير. Bien sûr bien sûr، شو عاودها فهمتني، surtout مع الاخر هذيك الضحكة ديالك ضربها بهذيك الضحكة شابه. بالي راك فيها الاس خدوها. وما توسوش خو راك bien. d'accord من بعد. خلاص هيا هيا توت صح. صح. سامع. Oui. خلي تشوف عندك تليفون parasite او يدير خرخيش يا اخو. صح. شوية كان مليح هو. شفتو كيفاش قال لك راني سمعت خرخيش. موسوس على موسوس. خرخيش تخرخ. وجا وجا. تخرخيش هذه تخرخيش الاولى داروا له في راسه. Bon. جاي تخرخيش. باش نبداو. تاع الباب. رمزي الباب برك الباب. الباب. نسيت هذا. عاود في وجهك normalement شو confirme. يطلع يطلع يطلع. بدا يتوسوس. الباب. هيا خفتي هرب. هاي تما نهرب normal. هيا ابدا رمزي ابدا. تفحيط على ايماجينيو. اي ايش مسو؟ شو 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 هنايا هذيك؟ كاين مرا هنا تبان ياو. مرا كاينه مرا جنيه ولا شنو غلقت عليا الباب دركا. اي كاينه مرا ياو. ست. استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله ولا اكبر. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ايش مسو؟ شحال مسو ياو؟ هاي هاي مصطفى تشوفو. ايش مسو؟ هاي نخرجوا هاي نخرجوا. مصطفى يقلع اجي اجي. الباب الباب. لم يلد ولم يولد ولم يكن احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الصمد. اي افتحوا لي الباب يا السيد. ايش مسو؟ ايش بدي كلونشي شقاك. ربي يما يا سمير يا سمير. اوه عبدي هذا السيد صاير غادي يا سمير نوض يرحم بابك نوض يا ربي. يا اخو موت بالواعر. نوض سمير نوض. مازال فقه دلالو خطرات الواعر مازال ما عرفش. يا شاشي. عمنا روح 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 امشي. خاص يقتلو والله قتلو. ميت حي هذا ما تحي هذا. هاي هاي يا ربي هاي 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 يا خويا. ما تحي ما تواقف ما. هاي رمزي قلبه يخبط. كسر الساعة. كسر لي الساعة، ضرب سمير ب coup de pied. هادي عرفتها شكون؟ هادي ريم غزالي ولات وحش. رمزي ولات صفر عبالك. رمزي حكم لك بالوعر حبيبي. عاملك لي كاميرا. باينة وقتاش جات في رمضان. باش لا يضحكوا شوية الشعب رمضان الجزائري. كيفاش نطيحوا كيف واحد ميدير les caméras cachées في الجزائر. معليش، واش نقول لكم، ندور ربي ان شاء الله. الله في روحكم، انت نخلفها لك وانت نخلفها لك. نقصروا على merci beaucoup. هذه يا خاوتي bon دير réaction هذه يا خويا. حبيت دير الحلقة، بغيت نوري لكم ال love هنايا، الحب، ال heart، الحب. Bon، الا عجبتكم هذه ال réaction تاعي ديروا لنا subscribe خاوتي، صحة فطوركم، ونشوفكم مرة اخرى ان شاء الله. Peace من عندي، نشوفكم. خاوتي والله خلع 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 الواعر.